ريال مدريد بيعلن رسميا تجديد عقد كارلو أنشيلوتي. النهارده في صدمات، طبعا في صدمات. يعني كارلو أنشيلوتي الراجل الهادي عمل صدمات؟ لا، هو ما عملش صدمات كمشكله. هو الراجل النهارده كده ريال مدريد بيدي الضوء الاخضر لراؤول. خد تجربه سنتين كتير ان راؤول يفضل في الكاستايا ده لو هو عايز يبقى مدير فني كبير، ولازم يغامر. ريال مدريد برضو مش عايز يحرق المراكب. يعني ايه؟ يعني هو دلوقتي هيجيب تشابي الونسو. طبعا كل الناس، كل اللي شايف ان كارلو انشيلوتي هيخلص نهايه الموسم ده لازم تشابي الونسو يجي مدرب لريال مدريد، ولو مش تشابي الونسو زيدان اعتقد انه لو هيرجع التدريب قريب هيرجع منتخب فرنسا، والموضوع ده هيتحدد في اليورو الجاي. تشابي الونسو والتخوف جمهور ريال مدريد بعد سنتين ممكن تلاقي تشابي الونسو مثلا بيقود المشروع في ليفربول بعد يورجن كلوب، وارد تلاقيه في بايرن ميونخ بعد توخيل، وارد تلاقيه في نادي كبير زي ممكن جوارديولا ما يكمل، وارد كل حاجه تحصل في الكوره. ممكن تشيلسي مثلا يقيل بوكيتينيو ويعمل مشروع مغري جدا لتشابي الونسو على النجاحات اللي الراجل عاملها، 25 مباراه في الموسم وما تغلبش مباراه. طبعا لسه نهايه الموسم هيبقى، لكن ان انت تمشي بالريتم ده وانت الفريق اقوى دفاع في الدوري الالماني والدوري الاوروبي، بتنافس لغايه دلوقتي في كل البطولات، ده نجاح. مش معاك بايرن ميونخ، انت معاك بايرن ليفركوزن، فده نجاح. قرار ريال مدريد هو قرار للاستقرار وطبعا للنتائج. وخلينا نعترف ان السيد فلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد الراجل ده لا يعترف غير بالنتائج والبطولات. يعني لو انشيلوتي ما كسبش بطولات هيمشي، ايا كان بقى الناس بتقوله، ايا كان اللي بيحصل، لا هو هيبقى قراره انه هيمشي. لكن هو مزيد من الاستقرار وانه تطوير المواهب، لانه ماشي في الموضوع دي. شفنا فهم حاجه رودريجو عامل ازاي، فيني، بيلينجهام، انت شايف، وكمان الكبار مودريتش، توني كروس. الفريق مستقر، فهو مش عايز يجي ناحيه الاستقرار ده.